مرحبا اصدقائي، هذا الفيديو بس حبيت اشكر الناس اللي تواصلوا وياي من البارحة لليوم. سويت فيديوهات اثنين بخصوص الاستثمار بالعقارات. طبعا هذا في شيء جديد انه حبيت انشر على مواقع التواصل الاجتماعي شلون تستثمر بالعقارات، وشفت اكو فد دافع قوي من الناس تواصلوا وياي من غير ولايات، سالوني مجموعة اسئلة بخصوص الاستثمار، يردون رايي شخصي، يردون رايي بال market بصورة عامة. فانا جدا سعيد انه الفيديو خلى ناس تتفاعل وياي وناس تتواصل وياي بخصوص الاستثمار، يردون يتعلمون، يردون يعلمون اولادهم بمجال الاستثمار، يردون يستفادون، يردون يشترون بيوت، يردون يشوفون في شيء مربح لهم يفيدهم بالدخل بحياتهم بامريكا. فبصراحة جدا جدا سعيد انه الفيديوهات مالتي جابت تفاعل. ف اطلب منكم انه تنشرون هيك فيديوهات، تخلون الناس تعرفني اكثر ويسووا لي follow حتى انشر بعد اكثر فيديوهات جديدة. عندي معلومات هواية بخصوص الاستثمار بالعقارات، وان شاء الله ما اضمها على احد، راح انشرها واساعد الناس، والغاية انه بصراحة هي فقط مساعدة الناس. هاي الغاية الكل، هاي كل اللي ببالي، مجرد انه اشوف للناس انه اكو ناس بعدها طيبة تحب تساعد، تحب تخلي الناس توقف على رجلها، وخصوصا احنا بغربه، هذا البلد يحتاج احد يساعدهم. انا شفت اكو فد نوع من الانانية، شفت اكو نوع من الانطواء، اكو ناس منطويه على نفسها. فاحنا كجاليه انه واحد المفروض يساعد الثاني ويقدم خدمة للثاني، مثل ما اكو شخص قدم لي خدمة وساعدني وخلاني اوقف على رجلي بالبداية، حبيت اقدم هذا الشيء لكل الناس والشباب اللي تحب تتعلم. شكرا.